مرحبا بكم في قناتكم أونلاين مع النهاردة نشرح مهمة من مهمات UHRS. طبعا المهمة سهلة ومش صعبة إن شاء الله. نشرحها بشكل مبسط وإن شاء الله الكل هيفهم المهم. طبعا قبل ما أبدأ المهمة لازم تعرفوا حاجة مهمة، اللي هي كتير سحب منها، متأكد إنها بتسحب عادي بدون نصب أو تضييع وقت. فأنا هنا بنزل مواقع الربح الحقيقية، يعني ما فيهاش نصب أو كلام من ده، مش زي أي موقع تاني أو أي قناة بتنزل عشان تلم مشاهدات على الفاضي وخلاص. طبعا الدليل على كلامي إن أنا بشرح مهمات UHRS. طبعا غني عنها، يعني كل عارف إن موقع كليك ووركر أي حد بيسحب منه بدون نصب أو أي حاجة. في مواقع تانية بالمناسبة، يعني أنا نزلت مواقع بديلة لسبراوت جيجز لو عارفينه، طبعا لا غنى عنه، طبعا من أشهر مواقع الربح في يمكن في العالم. الموقع ده إن شاء الله طبعا اللي مش عارف يعدي تحقيق الرقم البطاقة بالرقم القومي، هنزل طريقة أنا وصلت لها وإن شاء الله هنزلها قريب جدا. لو عاوزها في أقرب وقت ممكن اكتبلي في التعليقات وأنا هنزل لك الطريقة ازاي تعدي بالبطاقة الرقم القومي، سواء العربية أو المصرية أو أي حاجة من دول. خليك تعدي أي الشخصية ده بدون بطاقة أو بدون بطاقة الولايات المتحدة الأمريكية. فأنت مش محتاجة أصلا، مش خليك محتاجة، أنت هتعدي حقيقة الشخصية ببطاقة الرقم القومي المصرية أو العربية. هوريكوا بالدليل، الكلام ده كله هيبقى بالدليل، ولا نصب ولا بتاع. أوريكوا سكرينات وأوريكوا كل حاجة أنا عديتها ازاي. تمام، دلوقتي نشرح مهمة من مهمات UHRS زي موضوعنا. قبل ما نشرح أنا دلوقتي في سكرين شوت هشرح عليه المهمة، وفي الفيديو الجاي إن شاء الله يعني هنزل كواليفاي أكون أنا اللي بحله وأعدي إن شاء الله قدامكم. طبعا دلوقتي المهمة مش موجودة، فعشان كده نزلت كنت عامل سكرين شوت، فهنزل طريقة الشرح ازاي وبعدين ان شاء الله اعدل كواليفاي وانزله فيديو، بس مش دلوقتي لما المهمة تكون موجودة. والنسبة انا ما بلاقيش وقت اشرح فيه المهمات يعني، ولا بشتغل على الموقع بقالي انا بنزل شروحات بس للتاسكات، بس ما بشتغلش على الموقع. يعني اخر مرة اشتغلت على الموقع عشان اربح منه او اكسب منه كان من حوالي من سنة، فالمهمات دي كانت بالنسبة لي بعملها عادي يعني. في مهمات جديدة وفي مهمات اختفت، بس دلوقتي انا بحاول اساعد الناس على قد ما اقدر وانزل لهم الشرح بتاع التاسكات على قد ما انا فاكر. طبعا التاسكات مش محتاجة، وهنزل شروحات للتاسكات كتير أو ما أعرفهم. وطبعا المهمة دي مش صعبة يعني، بس هنزل لك الشروحات بتاعتها أو أفهم لك بدون يعني بسكرين يعني. والمرة الجاية إن شاء الله أعدي كواليفاي قدامكم وأنزله فيديو للمهمة دي. طبعا بسم الله نتوكل على الله، يلا بينا نشرح.
طبعا دي المهمة. شكل المهمة بيبقى فيه اسم النشاط التجاري، وفيه العنوان، وفيه رقم تليفون. تمام. وبيبقى فيه لينك، هو الموقع أو التاسك مديهولك. طبعا اللينك ده بيبقى اقتراح منهم، يعني لو ما لقيتش بيبقى اقتراح عشان تتأكد إن الاسم صح والعنوان صح ورقم التليفون صح. لكن انت أول حاجة بتعمل ايه؟ بتاخد الاسم ده كوبي والعنوان كوبي، وبتروح على موقع الخرائط وبتعمل له بيست، وتشوف هل لما بتبحث بالاسم والعنوان على موقع الخرائط يظهر لك رقم التليفون هو اللي موجود. تمام. دي ملهاش علاقة يعني، بس دي ساعات أصلا ما بيدكش رقم التليفون. فأنت لما تاخد رقم التليفون دي بيسهل لك الدنيا، تأكد إن الموقع ده ولا مش. طبعا العنوان كده كده أنت بتاخده في كل الهيتس. أي هيتس أنت بتاخده بيبقى فيه العنوان، بس رقم التليفون مبيبقاش ثابت. دلوقتي هو مديك رقم التليفون، خش على موقع الخرائط هتبحث بالاسم اللي هو تارجت وبالعنوان. بحثت بالاسم والعنوان ولقيت إن الاسم هو تارجت، ولقيت العنوان اللي موجود في التاسك هو اللي موجود في اللي انت بحثت عنه في موقع الخرائط، ولقيت رقم التليفون في موقع الخرائط. في وقتها هنختار ايه؟ هنختار تارجت، الاختيار الأول. تمام. دي كده مش هتحتاج تروح على اللينك اللي هو في اللي مديهولك في التاسك، اللي هو الاقتراح اللي انت شايفه ده. طالما لقيت ان الاسم والعنوان ورقم التليفون هما والاسم تارجت بس بدون تارجت فارماسي، يبقى كده تختار اول واحد. تمام. هتختار تارجت، مفيش مشكلة لحد دلوقتي. تمام. دخلت انت بحثت ولقيت ان الموقع، يعني لما دخلت بحثت عن موقع تارجت بالعنوان والاسم، ولقيت ان الموقع مغلق نهائيا. في الوقت ده هتختار ايه؟ هتختار تارجت ولا تارجت فارماسي، ولا تختار values above are missing or wrong، ولا تختار enable to verify. في الوقت ده هتخش على اللينك اللي هو في التاسك، هتشوف برضه تتأكد. لقيت ان الاسم تارجت، ولقيت ان العنوان هو، ولقيت ان رقم التليفون هو، ولقيت ان في اللينك ده برضو اسم تارجت بس، هتختار تلقائيا التارجت الاولانية برضو. تمام. طب لو لقيت في موقع الخرائط ان رقم التليفون مش هو بس الاسم والعنوان هو، وقتها برضو هنخش على اللينك اللي هو مديهولك اقتراح في تاسك، ونتأكد هل رقم التليفون والعنوان والاسم هو. فوقتها نختار تارجت برضه. يعني بكلتا الحالتين لقيت اللينك بتاع التاسك أو اللينك اللي انت هتبحث عنه على موقع الخرائط الاسم والعنوان ورقم التليفون واحد، هتختار تارجت الأولاني. تمام. لقيت دخلت على موقع الخرائط ولقيت إن الموقع مغلق نهائيا، أخش على اللينك ولقيت اللينك هو أو العنوان والاسم ورقم التليفون، فنختار رقم واحد. طب لو لقيت في اللينك اللي هو مديهولك اقتراح ده إن مفيش يعني بتخش على الصفحة بيديلك ايرور في الصفحة، فنختار برضو
enable to verify للأخيرة. يبقى بنختار آخر اختيار إمتى؟ لما بتكون مش قادر تحدد، يعني مش قادر توصل للموقع، بيديك ايرور من على اللينك أو بيديك مغلق نهائيا في موقع الفراغ. يبقى كده خلصنا من أول اختيار. الاختيار التاني بقى اللي هو التارجت فارماسي. لو لقيت بحثت تارجت والعنوان اللي هو الاسم والعنوان في موقع الفراغ، ولقيته إن هو الاسم موجود تارجت فارماسي والعنوان ورقم التليفون، يعني لقيته إن التارجت تبع للصيدلية تقريبا، لقيته إن تابع للصيدلية، فنختار رقم 2. طب لو لقيت في اللينك بتاع التاسك برضو تارجت فارماسي الاسم، نختار برضو رقم 2، بس المهم يكون العنوان ورقم التليفون نفس اللي موجود في التاسك. فاحنا هنا اللي بيحدد لك ان الاسم صح العنوان ورقم التليفون. لقيتش رقم التليفون موجود هنا في التاسك، يبقى العنوان بيأكد لك ان التاسك ان الاسم صح ولا غلط. دخلت لقيت بقى في كلتا الحالات، دخلت لقيت تارجت أو تارجت فارماسي والعنوان هو ورقم التليفون هو، هتختار الاسم اللي موجود سواء تارجت أو تارجت فارماسي، مفيش مشكلة حد هنا. تمام. لقيت بقى لو بحثت على موقع الفراغ، يعني لسه من الاختيار الأول والتاني والأخير، دخلت بحثت عن موقع الخرائط ولقيت إن الاسم، بحثت بالاسم والعنوان ولقيت إن جايب لك اسم تاني خالص. فوقتها هنبص أول حاجة، نبص على اللينك بتاع التاسك اللي هو مديهولك، نتأكد إن الاسم موجود. أي اسم من دول من الاختيارين الأولانيين اللي هو تارجت أو تارجت فارماسي موجودين في اللينك ده هنختاره، والعنوان نفسه هو هنختاره. طب لقيت برضو في اللينك اسم تاني خالص في بتاع، يعني لقيت في لما بحثت على موقع الخرائط ودخلت على اللينك بتاع التاسك، لقيت إن اسم تاني خالص. هنختار values above or missing or wrong. هنختار الاختيار التالت بنختاره في حالة إن بحثت على موقع الخرائط لقيت اسم تاني خالص، أو برضه لو لقيت إنه مغلق نهائيا، دي معناها إن الموقع ده مش موجود أصلا، مبقاش موجود. فإحنا هنختار اختيار رقم 3. في هذه الحالات لقيت إن الاسم غير اللي موجود في الاختيارين الأولانيين، ولو لقيت إن الموقع مغلق ده في موقع الخرائط، ولو دخلت على اللينك بتاع التاسك اللي هو الاقتراح ولقيت إن الاسم حاجة تانية خالص، فأنا في وقتها نختار رقم 3. وبرضه في حالة كمان لو لقيت إن العنوان مختلف في موقع الخرائط والعنوان مختلف في اللينك بتاع التاسك، نختار رقم 3 برضه. ولو لقيت مثلا رقم التليفون مختلف، أي حاجة مختلفة من دول، فنختار رقم 3. معنى إن الاسم مش هو ولا 1 ولا 2، دي الحالة الوحيدة. شرح مختصر للمهمة هيوفر عليك، يعني لو ما فهمتش بالكلام ده كله، بص يعني بيظهر لك اسم محل أو مكان زي تارجت زائد العنوان أو رقم التليفون، ساعات بيظهر وساعات ما بيظهر. مهمتك هي تأكيد إن الاسم صحيح فعلا ولا فيه خطأ. أول حاجة تختار تارجت لو الاسم صحيح زي ما هو، تمام. تختار تارجت فارماسي لو هو فرع صيدلية، تمام. طب لو هتختار رقم 3 لو في خطأ في الاسم أو مش مكتمل، تمام.
هنختار اختيار رقم 4 لو مش قادر تتأكد من زي ما قلتلك. تراجع تراجع ملخص التعديلات وتتأكد إن الإجابة صح. تقدر تفتح الرابط أو تبحث في جوجل بعد ما تراجع وتأكدت من الاسم، تضغط على submit. يعني باختصار بتشوف اسم المحل أو النشاط وبتحدد إذا كان الاسم صح ولا فيه خطأ. بس هو ده باختصار. ده كان شرح مهمة. أتمنى تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. إن شاء الله في مهمات كتير أنزلها، وفي مواقع ربح بدون نصب أو تضييع وقت زي بقية القنوات اللي أنا بتنزلها. إن شاء الله أنا بنزلش غير القنوات اللي هي متأكد منها إن سحبت أو الناس بتتكلم عنها كويس ومشهورة. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.